بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير عليكم، ان شاء الله في الفيديو هذه نلقاكم بخير ومهنيين. اليوم حبيت نتقسم معكم الوصفه هذه، الرز بالمرقاز. دونك نديروا الرز بالمرقاز، وصفه سهله وتاني فيها الخضر. نوريكم التفاصيل. هنايا البلا تاعنا ها هو بعد ما طيبته. دونك حمرت شويه الرز هذاك في الفور، زدت له شويه تاع المعدنوس وشويه تاع القزبر. المرقاز هذا اقليته وحده، جوست برك حطيته باش الفوق، نص درتو داخل الرز والنص الاخر قليته وحده درتو فوق باش ما نديروش بزاف تاع ليلان. الوصفه هذه سهله، زوقتها لي روندل تاع القرص. نوريكم دوكا المقادير اللي استعملناها وتاني الطريقه كيفاش درناه. شوفوا كيفاش جا الرز هذاك، ماشي متعجن، فوالا ماشي متعجن، خاطر درنا فيه طرق جديده. المرقاز هذاك قلت لكم اقليته وحده، طاب هوليك جا تخي بيان. وصفه سهله اقتصاديه. البنات هاوليك الخضره اللي درنا والمقادير اللي درناهم. عندي مقدار تاع المرقاز 4 كوبيتهم صغار، 5 خليتهم تكوتي نقليهم، هذيك اللي وريته لكم دوكا. عندي زروديه، عندي طوماطيش، عندي حبه تاع بصل، عندي حبه تاع فلفل حاره وحلوه، وعندي زوج افصيصات تاع توم. هاوليك حبه تاع طوماطيش قشرتها، حبه تاع زروديه ربيتها في هذيك الكبيره، وحبه تاع بصل. هنايا عندي قلت لكم فلفل. هنايا الرز ديريه في الماء واحد 4 ساعه على فونس، تشليه واحد 3 مرات باش تنحيلو لاميدون هذاك. الرز اللي استعملت هو الرز المفور، دونك هذاك اللي يجي اون فراك. دونك نحي المرقاز هذوك 5 حبات هذوك نقليهم وحدهم، يعني تزيدي ولا تنقصي كيما تحبي، كيما افراد العائله نتاعك. درت 500 غرام تاع الرز ديريكتومون نروحو لاكوكوت نتاعنا. البنات شوفوا هنايا ما درتش ليدان، درت ديريكتومون الرز نتاعي بارد في بارد، خاطر الرز بليتو درت المرقاز نتاعي، خاطر المرقاز فيه شويه ليدان، ما حبيتش يكون الرز نتاعي معمر بليدان. درت الفلفل، درت الثوم، ندير الخضره وزروديه، البصل وحبه تاع طوماطيش ونقليهم. هذه المرحله الاولى. شعلت الكاس نتاعي، حطيت الكاسرون ونبدا نقلي فيهم. هاوليك نرجع له لقطه، نخليه يتقلى، نزيد عليهم ندير شويه تاع الملح، ما تكثروش الملح. ما تنسوش بلي المرقاز فيه تاني الملح وفيه لي زيبيس. ندير له 5 دقائق باش نكملوا لا سويت. بعد 5 دقائق فوالا، ومام طون راني نسخن الماء باش نمرق الرز نتاعي. نحرك الخضره هذه، نشوف بلي ماشي لاصقه، بيان سور لازم تحركي تكوني قدامك سينو يحرق لك. ندير مغرف تاع الطماطم المصبره نقليها كيف لافاي تاع روند، تعطي لها البنه فوالا، نقليهم كلش. نجيبوا البنات الرز نتاعنا. دونك العمليه هذه تاع القليه واحد 10 دقائق انت تقلي، مهمه بالبزاف، هي اللي تعطي لك البنه للرز هذاك. بعد ما صفيت الرز هذاك نحيلو الماء كيف نزيدو نجيبو لهنايا باش يتقلى مع الخضره هذه، وتدخلوا مليح البنه. ولا حبيتي تغلي الرز تاعك خليه ابار، بصح الطريقه اللي جبت لكم هنا كسي المرقاز نحطو نغسلو الماء ونقليه وحده. قلت لكم ونجيب دوكا الرز تاعي. هنايا درت نسيت ما قلت لكمش بابريكا، فلفل احمر، دونك التحميره باش يعطينا لا كولور مليحه. ودوكا ندير لي زيبيس نتاعنا، درت فلفل اسود برك، ما درتش لي زيبيس الاخرين، توابل اخرى، خاطر المرقاز فيه كلش. مم ولا ماركيتو توم درت غير 3 فصيصات تاع الثوم، خاطر المرقاز تاني فيه الثوم.
دونك بعد ما خليت الرز نتاعي نحيت له الماء هذاك، درت الطبسي باش ما يتقطرش. هاولي دوكا نديره لكم في البول. هاولي خليه يخرج الماء هذاك في الداخل. درت فوالا البول بومبي هنا تاع الرز، نحيلو الماكسيموم تاع الماء باش يتقليه مليح. دونك نقلي تاني واحد 5 دقائق الرز هذاك. دائما اليد تاعك يكون هناك باش ما يحرقلكش. نخلط الخضره هذيك ونقراطي كاع لي كوتي باش ندخل مليح الحوال في الداخل تاع الرز، وتكوني بيان سور قدام لاكوكوط تاعك باش ما تحرقلكش. دونك هاوليك بعد 5 دقائق نقسيلو برك النار بالك يحرق لكم. روحوا البنات بالحق البرك. هنايا بعد ما خليته اتقلى 5 دقائق دوكا البنات نجي نمرق. درت البول هذاك مبومبي، نورمالمون ندير 3 كيسان تاع الماء. دونك هاوليك درت الكاس الاول الثاني والثالث. فوالا الماء هذاك اللي درت البنات، درت الماء يغلي، نحرك مليح باش ما يحرقليش، وندير عليه البنات الغطاء ونخليه يطيب لمدة 20 دقائق. كي يبدا يغلي البنات نحسب له 20 دقائق. هنايا راني نقلي بالمركز هذاك، مركز تقليه بارد في بارد. دونك ما ديري ني زيت ني حاجه، خاطر المركز هذا فيه شويه ليلة. دونك الرز نتاعي راح يطيب، نوريكم كيفاش كملت. هنايا البنات كيما تحبي تخليه هكذا خليه. انايا نحيته درته في البلا، درته في الفور لمده 10 دقائق تقراطيني باش يتحمر جوست الفوق، خاطر الاولاد يحبوه كي يكون هكذاك محمر. المركز هذاك قليته وحده وزدته عمرته هنايا في طبسي، شبحته اليوم درت تاع القارص، شويه تاع المحنوس، شويه تاع القصبه. ولا حبيتي تخليه هكذاك خليه. قلت لكم انا حمرته شويه في الفور، شعلت برك لاغريات هذاك. دونك خداني كي ديريه في الفور يجي لك لا كولور تاعو تجي شابه خير. الرز نتاعي طاب تخي بيان، جا سهل بنين. تاني يطيب لك رابيدمون، واش نقول لكم ميم با نص ساعه توجدي البلا نتاعك. هاولي كيفاش جا. دونك المركز هذاك قليته وحده باش نحي ليدان هذاك. شوفوا كل حبه تروح وحدها، خاطر نحينا له لاميدو هذاك. ان شاء الله برك تعجبكم الوصفه هذه. ما عليا نقول لكم الا على بروشين فيديو ان شاء الله. ولا ما فهمتوش حاجه كتبوا لي في لي كومونتير. عليه على خير، بالسلامه.